ما مع الشيوخ، الشيخات ما عندناش مع. تعرف تشطح كتقول؟ ما تعرف تشطح، تمشي دير لعبه اخرى، شي حاجة اخرى. تبدل الحرفه. شاليني. شاليني يا بابا. وديري هكا وديري هكا. واش دير؟ نوض الاخرى. لا، هي مسطحة، خلي هذاك مسطحه. الشيخ اللي ما تعرفش تشطح. من اش كتقول؟ اللي ما تعرفش تشطح. كتقول شي حاجه. هذا مثل صعيب. لا، ما صعيب. والله تا صعيب. بحال شي بالله. واحد مثلا ما كيقدش على واحد الحاجه، كيبقى يعيب عليها، فهمتي؟ ارض هزيني ولا كيفاش؟ عماريه. وراه ما تهزاش الارض، هذا هو المشكل، هو دفنوها هذه طايح. شاليني. شاليني يا بابا، لا لا. اللي ما تعرفش تشطح تمشي تريح بحالها. تمشي تريح بحالاتها. لا، الشيخه ما كتمشيش تريح بحالاتها، كتقول شي حاجة واحدة اخرى. لا، هي مسطحة، خلي هذاك مسطحه. وديري هكا وديري هكا. واش دير؟ تنوض الاخرى توريها. هاك. اي. هي شنو؟ هي تشد الارض. ما تعلمش تشطح. إيه، راه الاخرى غتشوف ملي ما الاخرى اللي تعرف تشطح غتنوض. دابا هذا راه مثلا. عندنا مع الشيوخ، الشيخات ما عندناش مع. اللي ما عرفش يشطح ما خبل لحيته. شناهي؟ ما خبل لحيته. عاود لي المثل. اللي ما عرفش يشطح ما خبل. اللي كيشطح ولا اللي ما اللي كيشطح ما خبل لحيته. ياك؟ اييه. الشيخه اللي ما كتعرف تشطح كتقول الارض مالها، اش كتقول ليها؟ زوينه؟ الارض عوجه. عود عود ومهمومه. اش كتقول؟ اش تقول الارض ديني. علاش غتاع الارض؟ الدم ولا؟ لا، الشيخه اللي ما تعرف تشطح كتقول الارض عوجه. ارض. هو هذا المثل. هو هذا المثل. شرحوا لينا، يلا شرحوا لينا انت. اللي ما تعرف تشطح تمشي دير لعبه اخرى، شي حاجة اخرى. تبدل الحرفه. على الزعمه. ما يمكنش. قدموا معنا الطارق. غنعاودوا له واش ديالنا مهموم ولا غنعاودوا له شي شرح لي. كدير العذر ما فهمتش، حيت هي عوجه. علاش؟ هي عوجه. مثلا اللي كيقول وكتسبب العنب، اللي ما حق العنب كيقول حامض. حامض، voilà. بمعنى؟ بمعنى ان الانسان لما كتشي كيقلع العنب راه كيقول لك راه زعما راه محامض. حامض، كيدير العذر. هو راه اصلا اختي راه مشى للتالي وما لقاش اصلا.